السلام عليكم. افطار كان زوين، بريوات كانوا زوينين، الحريرة كانت زوينة، وكنتمنى ان شاء الله يحطوا لنا مع الحريرة شوية شباكية، وهادشي كان زوين. والمغرب زوين بزاف. انا كنت في الاول قالوا لي برشلونة نلعب معاهم، ولكن اختاريت نلعب مع المغرب. هادشي علاش انا كنقول ماما بابا مادري ميما ميا مارغريتا. الركراكي دير النية، الركراكي زوين، الركراكي خلانا نديرو les compétences ديالنا بزاف مزيان. والسلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم. هادشي كامل كنديرو بسبب المنتخب الوطني وبسبب الشمة. الشمة اللي مكيعرفهاش، حنا الناس الشرق تنقولو ليها النفحة، النفحة اللي كدار الكالا، وكالا كتعطي واحد الدور كبير. كما كتشوفو حنا لعبنا وصلنا demi-finale، ومنتخب مغربي منتخب جميل جدا. وكنبغي نقول لكم شكرا شكرا، prochaine fois ديروا العصير.